شاهدوا إخواني، الآن سأقوم بسحب 30 روبل أمامكم إخواني الأعزاء من موقع ريتش بيرد. كما تشاهدون الآن سأقوم بإرسال 30 روبل إلى الباير من هذا الموقع كما تشاهدون إخواني، ثم أضغط هنا على دفع النظام كما تشاهدون لكي أسحب 30 روبل. كما شاهدتم الآن تم السحب بنجاح كما ستشاهدون إخواني. هنا لقد تم السحب هنا وقد دفع الموقع 30 روبل كما تشاهدون. الآن سنذهب إلى الباير لكي نشاهد هل وصلتنا 30 روبل أم لا. إذا كما تشاهدون إخواني فقد وصلت هنا 30 روبل، يعني بدون أن يتأخروا إخواني، وهذا هو اسم الموقع أمامكم ريتش بيرد كما تشاهدون. ولكن ما يجب أن تعرفونه إخواني، يجب عليكم الآن مشاهدة هذا الفيديو جيدا لكي تعرفوا طريقة العمل على هذا الموقع، ولكي تعرفوا أشياء لم يشرحها لكم أحد إخواني عبر اليوتيوب إخواني. الآن سأريكم أسرار لم تروها من قبل إخواني على هذا الموقع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني مرحبا بكم، أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. وفي هذا الموقع كما رأيتم قبل قليل إثبات السحب من موقع ريتش بيرد، قمنا بسحب 30 روبل كما شاهدتم قبلا. ولكن إخواني حذاري أن تقعوا في فخ هذا الموقع، رغم أن الموقع جيد ويكسب كذلك، ولكن يجب أن تعرفوا بعض الأشياء لم يشرحوها لكم في القنوات الأخرى، لأنهم يريدون أن يستغلونكم بالاستثمار في الموقع لربح النقاط من هذا الموقع. إذن اليوم سأقوم بشرح بعض الأشياء لم يشرحونها لكم في الفيديوهات التي شاهدتموها على هذا الموقع، موقع ريتش بيرد، والذي كما قلت لكم فعلا يدفع نقود وليس بذلك مشكل. ولكن المشكل الذي ستعرفونه سأريه لكم الآن إخواني. إذا واجهة الموقع إخواني من الخارج، هذه هي واجهة الموقع، موقع ريتش بيرد كما تشاهدون هنا. فهو يعتمد على بعض الطيور، وتلك الطيور تقوم بشراء الطيور. هم في الأول يعطونك إخواني، يعطونك هدية بها تقريبا 1000 عملة فضية، تستطيع شراء بها أحد الطيور، وتبقى تجمع مثلا العملات الفضية بهذا الموقع. بعدها تحولها إلى روبلات لتسحبها. ولكن المشكل إخواني الذي ستعرفونه هنا، كما لاحظتم أنا قمت بسحب 30 روبل، ولكن ما لا تعرفونه هو أنه أولا إذا أردتم التسجيل في هذا الموقع فالتسجيل مختلف عن المواقع الأخرى. تضغط هنا على التسجيل في المشروع كما تشاهد، ستطلع لك هذه الخانة هنا، تكتب الإيميل الخاص بك. إذا كما تشاهدون هنا سأقوم بكتابة الإيميل لكي أريكم طريقة التسجيل. إذا أردتم التسجيل في هذا الموقع، إذا كنت تستطيع العمل بهذا الموقع ورأيت أنك تستطيع أن تستثمر به وتقوم بسحب أموالك، فهذا الموقع جيد إخواني إذا كنت تستطيع أن تجمع النقاط بهذا الموقع. إذا كما تشاهدون هنا تكتب، بعد أن تكتب الإيميل تكتب الاسم المستعار خاص بك، مود باس ديالك، أي مود باس، ثم تعيده هنا، ثم تكتب الرمز الترويجي الخاص بك. هذا ليس بذلك مشكل، إذا أردت أن لا تكتبه لا تكتبه. ثم تقبل الشروط هنا وتقوم بعمل تسجيل. بعدها ستطلع لك هذه الواجهة هنا، فقد قمت بالتسجيل بنجاح. انتقل إلى حسابك، تضغط على انتقل على حسابك هكذا، سيعطيك الموقع 1000 عملة ذهبية. هنا تستطيع شراء أحد الطيور كما تعرف. أولا تقوم بإعداد الملف، ملف التعريف الخاص بك. هنا تضغط عليها هكذا. هنا ماذا سيقول لك؟ هنا يجب عليك إضافة محافظ خاصة بك. تضغط على محافظك هنا وتقوم بإضافة محفظة الباير الخاصة بك. قبل أن تضيف محفظة الباير الخاصة بك سيرسلون لك كود إلى الإيميل. تضغط على إرسال التعليمات البرمجية هنا، ثم سيأتيك كود إلى الإيميل. نذهب إلى الإيميل لنأخذ ذلك الكود. نقوم بتحديد صفحة الإيميل، سيأتي الكود إخواني. إذا كما تشاهدون إخواني هنا الكود لم يأتي في الصفحة الرئيسية، ولكن ستجده هنا في الرسائل الغير مرغوب فيها. هنا تضغط على رسائل غير مرغوب فيها، ستجد هذه الرسالة من الموقع. تأخذ هذه الأربعة أرقام كما تشاهد، تقوم بنسخ هذه الأربعة أرقام وتضعها هنا، ثم تضغط على هذه الخانة هنا. إذا تم التأكيد بنجاح في الموقع. بعدها أخي العزيز تقوم بشراء الطيور. تشتري طائر كما تشاهد هنا، وبعد أن تشتري طائر ستشتري هذا الطائر هنا ب1000 فضية. إذن هنا يعطيك الموقع هدية، وهي عبارة عن طائر واحد فضية. إذن الموقع هو يبدو جيد، ولكن ما لم يشرحه لكم الإخوان الآخرون
سأشرحه لكم الآن، ولكن يجب عليكم التركيز معي جيدا لكي لا تقعوا في فخ هذا الموقع. إذا هنا نحن الآن ليس لنا غرض بهذا الموقع الذي سجلنا به الآن. سأذهب الآن إلى حسابي. كما تشاهدون هنا أنا اشتريت عدة طيور هنا، واشتريت هذا واشتريت الآخر، المهم اشتريت عدة طيور وقمت بسحب 30 روبل. إذا هنا سأقوم بجمع البيض. سأضغط على مستودع البيض، ثم سأجمع هذه البيوض أو هذه البيضات، ثم سأضغط هنا على هذا المال لكي أصرفهم إلى مال. سأبيع البيض كما تشاهدون. إذا هنا نبيع هذه البيضات. نحن قمنا ببيع البيض. بعد أن قمنا ببيع البيض، الآن سأريكم المشكل الذي ستقعون فيه إخواني الأعزاء. لا تغركم 30 روبل التي سحبتها إخواني. الغرض إخواني من هذا الشرح هو تحذيركم إخواني الأعزاء، وليس أن أقوم بتمويهكم لكي تتسجلوا من رابطي ولكي أربح أنا النقاط عنكم إخواني الأعزاء. أنا لا أريد استغلالكم إخواني، واعذروني إخواني على تلك المواقع التي شرحتها قبلا، فهي كانت جيدة في بدايتها، لذلك قلت لكم تسجلوا في بدايتها واستغلوها. ولكن حين كثر بها المستثمرون الذين لديهم مال كثير، أولئك الموقعين الذي قمت بشرحهم رفعوا التحدي كثيرا إخواني، وأصبح صعب عليكم أن تستثمروا بهم. وأنا لازلت أعمل بتلك المواقع وأربح بها إخواني، ولكن يجب عليكم أن تغامروا إذا أردتم الربح بتلك المواقع. إذا هذا الموقع هنا أتيت لأريكم إخواني ما لم يشرحه لكم الإخوان الآخرين إخواني. إذا هنا سنقوم بسحب هذه العملات. هنا انظروا ما الذي سيقع. أنا الآن سأقوم بالسحب. كما تشاهدون لدي تقريبا أكثر من 25 روبل. كما تشاهدون هنا لدي 2 روبل مثلا. سأسحب هذه 2 روبل. انظروا ما الذي سيقولونه. هنا سحبت 30 روبل كما تشاهدون. إذا هنا سأسحب هذه 2 روبل. انظروا ما الذي سيقع. انظروا هنا يقولون لكم لا توجد نقاط كافية. إذا كيف ستحصل على النقاط أخي العزيز؟ هذا هو الذي أريد أن أحذركم منه إخواني الأعزاء. لن تجدوا هذا الشرح عند الآخرين الذين يغرونكم لكي تسجلوا وتضعوا أموالكم بهذا الموقع لكي يستغلوا النقاط لكي يقومون بالسحب بدون شروط. إذا إخواني كما تشاهدون هنا، أنا إذا أردت أن أخذ النقاط كما تشاهدون هنا، أضغط هنا، يقولون لك كيف ستحصل على النقاط. يعني يجب على كل إحالة أن يقوموا بتعبئة الرصيد، ثم سأحصل أنا على النقاط. يعني وأنتم ستقعون في الفخ. يعني يجب عليكم أن تقومون بجلب إحالات لكي يستثمروا بالموقع لكي تنضاف إليكم النقاط، أو أن تقوموا بالإيداع بالموقع. ولو قمتم بإيداع بالموقع، شاهدوا أنا قمت بإيداع 100 روبل إخوان لكي أجرب وأشرح لكم إخواني الأعزاء. أنا وقعت في الفخ، ولكن لا أريدكم أن تقعوا أنتم في الفخ إخواني الأعزاء، لأنكم من متابعيني الأوفياء ولا أريد لكم الشر إخواني. الإحالات كما تشاهدون، أنا ليس عندي إحالة. أنا لا أدعو الإخوان للتسجيل عن روابطي إلا إذا كنت متأكد أنهم سيسحبون بدون شروط. واعذروني على تلك الموقعين لأنهم وضعوا شروط بعد أن قمت بتسجيل تلك الفيديوهات إخواني، ولكن فتلك المواقع صادقة إخواني، ولا زلت أنا أسحب منها لأنني أستثمر المال إخواني ولا أحتاج إلى نقاط. يعني يجب عليك أن تستثمر تقريبا 48 دولار لكي تسحب بدون شروط من تلك المواقع التي شرحتها لكم قبلا. إذا كما تشاهدون هنا أنا قمت بوضع كم وضعت هنا، وضعت 100 روبل. لم يبينوها لنا هنا، لن تروها هنا. يعني أنا قمت بإيداع 100 روبل، وبعدها فقط عندي الحق أن أسحب 30 لأنها 100 روبل أعطتني 30 نقطة. يعني صار قولي 70 روبل إخواني. وإذا أردت أن أسحب من هذا الموقع يجب أن أستغل الناس لكي يتسجلوا من رابطي ولكي أكسب النقاط. ولكن حتى ولو تسجلوا بالموقع يجب عليهم أن يقوموا بالإيداع بهذا الموقع، حينها أنا أخذ النقاط لكي أسحب. وأنا إخواني إذا كنت تستطيع أن تجلب الإحالات لهذا الموقع وتجمع النقاط فهذا الموقع جيد جدا. هذه هي الصراحة إخوان. ولكن الأغلبية أو أغلبية المبتدئين لن يستطيعوا جلب الإحالات التي ستستثمر بهذا الموقع. يعني هذا هو الأهم في هذا الشرح كله إخوان. انظروا ما الذي ستفعلونه أنتم. يعني الموقع قد شرحناه الآن، والنقطة السلبية التي توجد به هي أنه يحتاج إلى نقاط.
أنا أودعت 100 روبل ثم أعطوني 30 روبل فقط، وأخذوا 70 روبل الأخرى. إذا أردت سحبها يجب علي أن أجمع النقاط. لذلك إخواني ابتعدوا عن هذا الموقع، ولا يغرونكم بتلك الشروحات الزائفة. يأتي أحد ويقول لك اعمل على هذا الموقع بدون استثمار، يقوم بسحب مالك بدون استثمار، موقع خرافي طن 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 طن. إذن إخواني أتمنى أن تكونوا بصحة وعافية، وأتمنى لكم الربح إخواني في حياتكم، وأتمنى لكم التوفيق في أعمالكم إخواني. ولا تنسونا من الاشتراك والإعجاب بالقناة إخواني. قولوا لي إخواني ما الذي تودون أن نقوم بشرحه؟ هناك مواقع عديدة إخواني كنت أريد أن أنشر لكم مثلا عن العملات الرقمية. يوجد مواقع لجمع البيتكوين واللايتكوين والعملات الرقمية كلها، توجد مواقع صادقة إخواني. إذا أردتم أن أقوم بشرحها لكم سأقوم بوضعها في الفيديوهات القادمة إخواني. لا تنسوا إخواني أن تبحثوا جيدا عن المواقع التي تريدون العمل بها، وتسألوا إخواني، تسألون من جربوا تلك المواقع، ولا تقعون في فخوخ هذه المواقع التي تستغل مجهودكم إخواني وتسرق مالكم. لأن هذه المواقع إخواني أصلا في البداية يطمعونك كثيرا، ولا يقولون لك الشروط التي ستحتاجها إخواني، أو تلك الشروط التي في البداية يجب أن يقولون لكم أنكم ستحتاجون نقاط وستحتاجون كذا وكذا. إذن إخواني دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.